اللقاء نقتدي بالفقهاء في طريق الشهداء أيا نور الأمل القادم لك منا البيعة في الحياة غراية الدين بنا تبقى حسبت نحفظها بالقبضاء سلام يا مهدي يا مهدي لسيف فارس الفيس سلام يا ديانا سلام يا مهدي يا مهدي يا ريتك يا دبان يا سيف يا يد مولا سلام يا مهدي سلام يا مهدي. محمد صلوات